هالايام العشق صاير ما يفيد، والغشيم يخابر ويصرف رصيد. اريد اسولف عن عشق هذا الوقت، وكون ما يزعل علي العتخيد. انا قصدي البنات الما مربايات، هذن تلقى عندهن 10 سمكرتات. التصوير والمونتاج كاظم الكاظمي. علي باع عن ثقل يا صاحب الجقمات. علي باع عن ثقل يا صاحب الجقمات، يشربن دكسن وخلف الله على الخبطات. علي باع عن ثقل يا صاحب الجقمات، يشربن دكسن وخلف الله على الخبطات. انا ادريهن شلع يا صاح مو حلوات، علي من رفن عيوني شرفهن، غبر سوالف الوادم بنات هواي ما صانن شرفهن، واهلهن بيهن احتاروا خطيع. ارد اسولف على العشق خلوني، ومن اسولف كون ما تلوموني. ارد اسولف عن عشق هذا الوقت، وكون ما يزعل علي العدخيت. بهذا وقت اشكال والوان الشفيت، مو سمع والله شوف عيوني. انا قصدي البنات الما مربايات، هذن تلقى عندهن 10 سمكرتات، يضحكن على الولد والله مقطاطات. مو قصد الشريفة، مو قصد الشريفة شوية فهموني. هالايام العشق صاير ما يفيد، والغشيم يخابر ويصرف رصيد. هالايام العشق صاير ما يفيد، والغشيم يخابر ويصرف رصيد. لو حكت وياه قل شي يستفيد، وهالشباب شمالهم حاجوني. قبل كان العشق يا صاحب النظرات، هسه اللي تحبها تروح يا ما تبات. قبل كان العشق يا صاحب النظرات، هسه اللي تحبها تروح يا ما تبات. حبوب الدقلة هلا بشاي والاكلات، وتقول لك حبيب مناطر عيوني. اللي يقول لك يوافن قل له لا غلطان، ساعة وياك تحكي وساعة ويا فلان، كل ساعة ويا واحد مثل ابو الدكان. حكي الواقع حكيته ولا تلوموني. تحليها والجقم الخبطة، والجقم الخبطة، تحليها والجقم الخبطة، تحليها والجقم الخبطة، تحليها.